الوقت اللي رانا فيه راحت الثقة، راحت النية، راح الأمان. كل هذا الشيء سبابه مجموعة من الناس اللي لازم نقضوا عليهم بأي طريقة كانت، وهذا حتى ولو نرجعوا للوراء. لأنه هذا الناس زرعوا الرعب في الشعوب. وهذو الناس واحد برك يقدر يقضي عليهم، وهذا الواحد يلقب بالوحش. الزوابري يا اخي قلت لك ما تاتاكيش هذيك كازينجر، هذيك ليا انا وجماعتي. لا هذيك انا ناتاكيها، ندير واش نحب، فاهم؟ شو déjà تزيد تهضر نعطيك بحبه، فهمت؟ هكذا يكافي. اي والله رانا لحقنا البلاصة، راح نكسترمينيو هاد الشواذة. اي لا غالب ما عيطوليش الوحش على la voix تاعي. هاي تشوف. السلام عليكم، هاي تبقاو على خير. زوابري اروح تشوف تايا حسابي معاك لبرا، اروح. هاي تشوف حسابي معاك لبرا، اروح. Oh bah mince alors. Quoi Michel? Bah vous n'avez rien vu? Notre cow-boy là. Alors là, je sais pas quoi vous dire. Là, Deux cow-boys dans un film, ça craint, non? Oui, bon bah à la semaine prochaine. ياه طفي تليفون طفي. اسمع، سمعت الحس تحتها؟ ما سمعت والو انا. هابط هابط شوف. اربح اربح. كش ماك تشوف، كش ماك تشوف، ما نشوف، ما نشوف والو. شكون بعثك؟ شكون بعثكم؟ المارياتشي.